بسم الله الرحمن الرحيم. بعد ضعف قدرة المحرك واستهلاك المحرك للزيت بشكل غير طبيعي وزيادة الأصوات الناتجة عن الحركة داخل المحرك وزيادة سخونة المحرك، ودي بعض الأعراض اللي بتؤدي إلى عمل عمرة للعربية أو للمحرك. تعال نشوف العمرة بيتم فيها ايه أو بعض الحاجات اللي بتتم في العمرة. لو بصيت قدامي دي كتلة الاسطوانات، عندي ادي واحد ادي اتنين ادي تلاتة اربع اسطوانات، او بنسميهم البلوك او بنسميهم الشميزات، زي ما انت عايز تسمي بالاسماء كتير. الاربع الاسطوانات اللي عندي دول مجرد ما بيحصل تآكل او بيضاوي بين المكبس وبين جدار الاسطوانة، بيبدأ يهرب الضغط من اعلى الى اسفل والزيت من اسفل الى اعلى. طب اعالج ازاي؟ مجرد ما تروح المخرطة بيبدأ يقيس قطر الاسطوانة من اعلى ومن اسفل من جميع الاتجاهات لحد ما بيحدد اكبر تآكل، وفي النهاية بيقول لك والله انا هعمل المحرك بتحتاج طقم مكبس 0.20 او 0.40 او 0.60 او 0.50 او 0.10 على حسب الماركه الموجوده، او على حسب الموديلات الموجوده، او على حسب التعاملات الموجوده. بمعنى يعني انا هخرط اول خرطه ولا تاني خرطه ولا تالت خرطه على حسب الوضع الموجود. بتبدا يحدد لك طقم المكبس اللي هتجيبه. هجيب طقم مكبس، هجيب طقم دليل ليه، وتجيب طقم شامبر. ده بالنسبه لمين؟ لموضوع كتله الاسطوانات. ويبدا يدخل كتله الاسطوانات دي على المخرطه، يبدا يخرط على القطر الجديد بتاع المكبس، وبعد ما بيخرط على القطر الجديد بيدخل على بعد كده على مكنه الفرشه. مكنه الفرشه بتعمل عمليه تنعيم لميل الاسطوانات، وبعد كده بيركب ويلين المحرك. ده بالنسبه لمين؟ لكتله الاسطوانات اللي احنا شايفينها قدامنا بالطريقه اللي قدامنا دي كتله الاسطوانات اللي بعمل لها عمليه خرط بيناسب طقم المكبس الجديد. النقطه الثانيه عمود الكرنك. عمود الكرنك مجرد برضه ما تروح المخرطه بيقيس البنوز البنوز والكراسي دي، بيقيس الاقطار بتاعتها عن طريق ميكرومتر وجه الساعه. بعد ما بيقيس الاقطار الموجوده دي بيحدد والله بيقول لك انا هحتاج طقم سبيكه 10 او طقم سبيكه 20 او 30 او 20 و40 و60 على حسب الوضع الموجود. وتبدا تجيب طقم السبيكه الجديد، وبيدخل عمود الكرنك على ماكينه تجليخ عمود الكرنك، ويبدا يجلخ على مين؟ على طقم السبيكه الاولاني. وبعض الاحيان او بعض المخارط بترجع عمود الكرنك بترجع كراسي عمود الكرنك للزيرو على حسب الوضع الموجود. يبقى دي الحاجتين الاساسيتين اللي بيتموا في مين؟ في العمر الكامل. يبقى واحد كتله الاسطوانات، اثنين كتله عمود الكرنك. تعال نشوف الجزء الثالث اللي هو موضوع الاستمرار. ده عمود الكرنك بنفس الطريقه دي، ودي طقم السبيكه الموجوده بيركب معاه زراعه التوصيل، ده النهايه الكبرى وده النهايه الصغرى، وبيركب معاها البنز بنفس الطريقه دي كده. ادي بركب بنفس الطريقه واركب في المحرك، وهنا بركب عمود الكرنك مع المجموعه دي داخل المحرك، وبقفل وبدور، والامور اللي حضرتك عارفها كده. كتله الاسطوانات. وش السلندر بقى النقطه الثانيه او النقطه الثالثه، وش السلندر بعمل ايه في وش السلندر؟ وش السلندر موجود فيه مين؟ وش السلندر موجود فيه الصمامات، ماشي، وموجود بعض الاحيان عمود الكمات. بيقيس عمود الكمات وبيقيس الكراسي بتاع عمود الكمات، وبيشوف اذا كان هيركب جلب جديده او عمود الكرنك او عمود الكمات يصلح. اذا كان في جلب جديده بيشحط الجلب الجديده على حسب القطر الجديد لعمود الكمات، وبيبدا يجلخ عمود الكمات. بالنسبه للصمامات، الصمامات بتقابلني انواعات كتير. يعني مثلا ادي 1 2 3 4 سلندر، صح؟ هنا عندي كام صمام؟ ادي 2 4 في 4 عندك 16 صمام. ممكن الاقي ال 16 دول 8، 2 سحب و2 4 عادم و4 سحب. ممكن الاقي ال 16 دول 12، 8 سحب و4 عادم. يعني بلاقي انواع كتيره من الصمامات. وفي الوضع الموجود فيه بتجيب طقم صمام وطقم دليل وطقم جلد او يقول السلاد معنى صح. بيجيب طقم صمام جديد مع طقم دليل جديد مع طقم ايول سيل جديد، ويبدا يركب الصمامات الجديده، ويبدا يعمل لي عمليه ترديد. ادي طقم الصمام بيركب بنفس الطريقه دي كده اهو، وادي طقم السوسته الموجود عندي، وادي طقم الفول والجلاد، وطلع الصمامات من الناحيه الثانيه اهو بنفس الطريقه دي. يبقى دول الثلاث حاجات المهمين عندي اللي بيتعملوا في العمره الكامله. يبقى 1 خرط الاسطوانات، 2 تجليخ عمود الكرنك، 3 طقم صمام جديد واعمل له عمليه تغيير، وده عمليه تطبيع، 4 لو احتجت عمود الكمات بظبط كراسي عمود الكمات. دي الكراسي تلاقيها دايما على صف واحد. بص دي كراسي عمود الكمات
ادي واحد مثلا، ادي اثنين، ادي ثلاثه، ادي اربعه. دي كراسي عمود مين؟ الكماد. بظبطها او بجلخها، بركب طقم جلها بقى جديد. وده اللي بيحصل في العماره الكامله اهو. ادي النص الثاني وبقفل، ودي كان قفلته وبجيب الجوان واركب على مين؟ على كتله الاسطوانات. وبعد كده ابدا اركب مين؟ الملحقات بتاعتي الموجوده في المحرك. زي ما بنشاف الملحقات دي، ده عمود الكرنك مع مين؟ مع الترس الموجود ده عمود الكرنك مع ترسين اعمده الكبات الموجوده فوق. هنا بركب الصدر بتاع من قدام على الكتينه. بعد كده بجيب الكارتيره الغطا الاتجاهات الموجود فوق بركب له الطقم الجلد بتاعه او الجوان بتاعه، ويركب مع غطا اللي بعبي منه الزيت، وبقفل بمساميري. بعد كده باجي الكارتيره اظبط وانضف واشوف الدنيا ماشيه ازاي، واركب الحساس بتاعي من تحت، واركب الكارتيره مكانها. يبقى كده قفلت مين؟ المحرك او الحاجات اللي انا عملت لها عمره بنفس الطريقه. ابدا اقفل بقى الكابلات بتاعتي، كان فلتر زيت، عندي دينامو، عندي مارش، عندي مجمع سحب، عندي كل الحاجات اللي هي الموجوده الخارجيه. ببدا اقفل واقفل مين على العربيه. ببدا اقفل كل الامور اللي حضراتكم شايفينها. بقفل كل الاجزاء اللي هي موجوده على السياره بتاعتي. نفس ده المانيفال او المجمع للسحب دخول الهواء. ده مقاس الزيت اهو داخل من هنا. ادي المحرك. ده طقم البخاخات او طقم الرشاشات. ده طقم شمعات الاشتعال مع الاسلاك بتاعته. بتيجي من الجنب التاني تركب ترمبة الميه تركب مكانها. ادي البكره بتاعت ترمبة الميه اللي ركبناها. ادي البكره هنا، البكره للشداد. ادي ترس عمود الكرنك، وادي الكمبروسر بتاع المكيف، وادي ترمبة الباور بتاع الدركسيون. بركب كل المحركات الموجوده عندي على مين؟ على المحرك مع الشداد. بركب الدينامو، بركب كل الاجزاء اللي هي الموجوده، بركب السير بالطريقه اللي هي الصحيحه، وغير الكتينه على طول. مجرد ما عملت عمره لازم اغير الكتينه اللي جوه واللي بره. ومجمع مين؟ العادم بركب بنفس الطريقه. يبقى كده جمعت مين؟ المحرك. وكده بالطريقه اللي هي المظبوطه او الطريقه اللي هي السليمه، على اساس ابدا ارفع بقى وابدا اسقط على مين؟ على العربيه بتاعتي. بعد ما سقطت على العربيه بتاعتي هبدا اعمل ايه؟ نمره واحد، ابدا بقى اظبط التقسيمه الكهربائيه والتقسيمه الميكانيكيه والامور اللي حضراتكم عارفينها كده، وادور المحرك. بعد ما دورت بتحتاج بقى فتره التليين او التدريب. بتخلي العربيه تاكل مثلا 40 لتر 50 لتر 60 لتر بنزين وهي واقفه في الاول خالص. بدورها في جو بارد، بكون شايل الكبوت بتاعي، بشوف الميه والزيت ارجعهم كويس، بشوف افتح على البلوف شويه اثناء عمليه التليين. بعد ما تاكل 40 50 لتر بنزين، صفحتين او 3 بنزين، ببدا اظبط البلوف بتاعتي، وابدا اظبط الاشتعال، وابدا راجع على الربط بتاع وش السلندر، وابدا الين العربيه مين؟ بره. العربيه تلاقي سواء حتى العربيه اللي جايه جديده من الاجانس، او العربيه اللي عامل لها عمره، العربيه القديمه اللي عامل لها عمره، او العربيه اللي جايه من الاجانس، بتحتاج 1000 ميل. ال 1000 ميل حوالي 1600 كيلو. ال 1600 كيلو الاولانيه دي اساس العمل في المحركات. ازاي؟ يعني هي اللي بتقدر تطول لي عمر المحرك او تاثر لي عمر المحرك. لو اهتميت بال 1600 كيلو الاولانيه من حيث السرعه، من حيث دعسه البنزين، من حيث الزيت، من حيث المشي المناسب، من حيث الاداره المناسبه، هتقدر تطول عمر مين؟ المحرك. طب ازاي بيتم الكلام ده كله؟ ببدا ادور العربيه واطلع على الطريق. نمره 2، الار بي ام بتاعي ما يعديش 2500 لفه، اللي هو عداد اللفات ما يعديش عندي 2000 وكام و500 لفه، على اساس العربيه ما تتسرعش مني، ما يحصلش التسارع الجامد، او التسارع اللي ممكن يؤدي لي الى الاضرار داخل المحرك. نمره 2، بمشي من 40 ل 50 كيلو في الفتره دي، يعني الفتره دي 40 50 كيلو الفتره الاولانيه. بعد كده بفتح على 60 70 كيلو، على 80 كيلو، بعد يعني باخد الامور عمليه تدريجيه على اساس احنا شفنا كل الاجزاء بتتغير. الاجزاء دي بتحتاج بتحتاج تطبيع مع بعضيها. بتحتاج تطبيع مع مين؟ مع بعضيها. المكبس بيتطبع مع الاسطوانه، الاسطوانه بيتطبع مع القاعده بتاعته، عمود الكرنك بيتطبع مع الكراسي والبنوز، اذرع التوصيل. يبقى لازم كل الحاجات دي حاجات جديده على بعض، يبقى لازم اطبعها، او لازم يدربها، او لازم الينها، او لازم اخدمها على على بعض، على اساس اقدر اوصل بالعمره بتاعتي لفتره طويله باذن الله سبحانه وتعالى.